اهلا بحضراتكم مره ثانيه. اسمحوا لي اجدد التحيه لضيفنا الكريم في الفقره الاولى. مصر حصل فيها ايه في مباشر مصر، الكاتب الصحفي الكبير استاذنا حسن بديع. مره ثانيه بتوجه بخلص التحيه لحضرتك. منورنا استاذ حسن. استاذ حسن، اسمح لي ابدا معاك. اول خبر معانا النهارده وهو اجتماع رئيس الوزراء المهندس مصطفى مدبولي، عقد اجتماع لبحث سبل استغلال احتياطيات مصر طبعا من كل خامات التعدين، وايضا كان في اجتماع مجلس الوزراء في العاصمه الاداريه. شايف اجتماع مجلس الوزراء واستغلالهم للعاصمه الاداريه الجديده شايفه ازاي؟ اعتقد واعتقد ان دي اشاره لنقل الدوله بمؤسساتها باجهزتها المختلفه الى العاصمه الاداريه، ومفترض كان النقل ده يتم من صيف 20، ولكن ظروف الكورونا وغير الكورونا والاحداث كلها لعبت دور في التاخير بعض الشيء. اعتقد دي بدايه، وعقد اجتماع مجلس الوزراء في تقديري هيتلو خطوات اخرى لاجتماعات مماثله للمؤسسات الاخرى زي مجلس الشيوخ ومجلس النواب، وانتقال تدريجي للدولة بمرافقها بمؤسساتها إلى العاصمة الإدارية. ودي إشارة في تقديري، إن دي إشارة إن في جزء الأكبر من العمل في العاصمة الإدارية قد انتهى، وبالتالي أصبحت مؤهلة لاستقبال النشاط الرسمي للدولة. وضمن الاجتماع وتأكيد رئيس مجلس الوزراء على ضرورة استغلال احتياطيات مصر من التعدين، شايفها ازاي؟ يعني عندنا ثروات حلوة يعني هو طبعا مهم جدا استغلال كل ثروات مصر، تعدينية وغير تعدينية، وبالذات في الفترة الحالية الحرجة اللي العالم كله بيمر بأزمات اقتصادية وفي مناخ حروب وتوتر في العالم، وبالتالي كل دولة ذكية لابد أن تعيد النظر في ثرواتها وأن ترسم خريطة جيدة وإيجابية لثرواتها وتحقق أعلى درجة ممكنة من الاستفادة والاستغلال الأمثل لهذه الثروات. في هذا الإطار مصر غنية بالثروات بشكل عام، وغنية بالثروات المعدنية تحديدا، ولدينا نفط ولدينا غاز ولدينا العشرات من المعادن النادرة اللي بتدخل في العديد من الصناعات. وبالتالي وضع خريطة متكاملة واستغلال أمثل بخطة علمية لهذه الثروات أمر ضروري جدا، ومن أجل طبعا تعظيم الاعتماد على النفس وتعظيم الموارد الوطنية والقومية، والحد بقدر المستطاع من الاعتماد على الخارج. اكيد ده هيوفر لنا عمله صعبه كتير. ده اكيد طبعا. معنى كلام حضرتك. اسمح لي نقول الخبر الثاني ومهم طبعا. الرئيس السيسي وبن زايد يتفقان على تعزيز التعاون والتضامن بين الدول العربيه. طبعا احنا عارفين زياره مهمه جدا قام بها سمو الشيخ محمد بن زايد لشقيقه الرئيس عبد الفتاح السيسي، علاقه ود واحترام واخوه ما بين الرئيس السيسي والشيخ محمد بن زايد. يعني حتى قبل ان يكون رئيسا لدوله الامارات اكيد موجود في بلده مصر امور كثيره جدا. مستشار احمد فهمي متحدث رسمي باسم رئاسه الجمهوريه صرح بان الرئيس طبعا السيسي رحب باخيه ضيف مصر العزيز الشيخ محمد بن زايد، ويؤكد اعتزاز مصر حكومة وشعبا بالعلاقات بين البلدين. واتفق الرئيسان على تطوير آليات وأطر التعاون المشترك في كل المجالات. مصر والإمارات علاقة استراتيجية، علاقة قوية جدا، هي تعد نموذج للعلاقات المثلى كما يجب أن تكون بين الأشقاء. علاقة أكثر من قوية، علاقة متداخلة للغاية، وكأننا بلدا واحدا وبالفعل ودولة واحدة وسياسات واحدة مشتركة إلى حد كبير في كثير من الأمور. مثل هذه اللقاءات بالغة الأهمية في ظل الظروف الإقليمية والعالمية، وفي ظل الأحداث السياسية المتغيرة، وفي ظل التوازنات الدولية، وفي ظل الجهود التي بذلت بنجاح في الفترة السابقة لبناء موقف عربي وتبلور موقف عربي وعلاقات صحية إيجابية مع القوى الإقليمية في المنطقة مثل تركيا ومثل إيران، وجو المصالحات العربية اللي بيتم اليوم، والخطوات اللي تمت مع سوريا الشقيقة من الإمارات العربية ومصر والسعودية وغيرها، والإعداد الجيد للقمة العربية المقبلة إن شاء الله في الرياض في المملكة السعودية وغيرها من هذه الأمور. لابد أن يكون هناك تشاور مستمر ولقاء مستمر. هو طبعا لقاء مستمر بين كل أجهزة ومؤسسات الدولة في مصر والإمارات وعلى مدار ال 24 ساعة وبلا توقف، لكن هذا لا يمنع من اللقاءات المستمرة بين الشقيقين. طيب اسمح لي أقول لحضرتك برضه جريدة الاتحاد الإماراتية يعني نشر بمنشد كبير جدا: مصر والإمارات عنصر استقرار إقليمي في تعزيز الأمن والسلام. واهتمت طبعا الصحف الإماراتية كلها، ولكن على رأسها جريدة الاتحاد في اللقاء اللي جمع بين الرئيس السيسي ونظيره الإماراتي. وبتؤكد الجريدة حرص البلدين على تعزيز أواصر العلاقات التاريخية. ليه اختاروا عنوان استقرار وتنمية؟ يعني التعاون ما بين مصر والإمارات استقرار وتنمية للمنطقة، لأن هم ركيزة الاستقرار في المنطقة، وهم حجر الزاوية في المنطقة كلها العربية، مش
مش في الخليج بس، ووجودهم سويا معا في هذا التحالف الوثيق بيحقق الاستقرار وبيحقق التنمية للشعبين وللشعوب العربية والمنطقة ككل. لأن النهاردة المواجهات بقت تأخذ الشكل والطابع الاقتصادي بجانب الطابع السياسي والطابع العسكري، وبالتالي هناك تحرك إيجابي في الاقتصاديات الدول العربية ككل. يعني هناك واضح جدا أن مصر والإمارات والسعودية يتجهون اقتصاديا نحو التعاون أكثر مع مجموعة دول البريكس بما يعود بالفائدة على كل الشعوب. وواضح جدا أن هناك سياسة اقتصادية قائمة على التنمية المستقلة وعلى الخضوع لضغوط من هنا أو من هناك، وإعلاء شأن المصلحة العربية أولا قبل أي شيء بأي اعتبار. واضحة جدا في أسعار البترول، واضحة جدا في التعامل بالدولار، واضحة جدا في التعامل مع الصين والقمة العربية الصينية، واضحة في أمور كتيرة جدا. وبالتالي طبعا الاستقرار والتنمية لن يتحقق في المنطقة العربية إلا بوحدة عربية متقاربة. أعتقد أن مصر والإمارات وهي ركيزة أساسية في هذه الوحدة المفترضة. تسمح لي نروح لدراسة يعني أكدتها المركز المصري للفكر والدراسات الاستراتيجية، بيقول إن فلسفة الحوار الوطني في اللحظة الراهنة وما سيتبعه من جلسات نوعية قيمة مضافة للدولة المصرية. الحوار الوطني المفروض إن هو يستمر أو من يوم 3 مايو سيتم استكمال، بناء طبعا على دعوة الرئيس وتجديده أيضا لموضوع استكمال الحوار الوطني. شايف الموضوع ده إزاي؟ هو ضرورة حياة. يعني لا يمكن أي بلد في العالم تمشي وتمر ويعني الحياة تمشي فيها عادي بدون استمرار الحوار بين أطراف البلد وأبناء البلد الواحد. لابد أن تكون هناك هذا الحوار، ولابد أن يكون الحوار ملزم لكل الأطراف، ولابد أن ينتج عنه قرارات وقوانين وإجراءات إيجابية يحس بها المواطن وتحدث تغيير إيجابي حقيقي في كافة المستويات والأصعاب. وأكيد هنتكلم وهيبقى لنا لقاء وقت موضوع الحوار الوطني عندما يتجدد في 3 مايو بإذن الله مع حضرتك. أكيد. أستاذ حسن، في من امبارح تداولت بعض منصات التواصل الاجتماعي فيديو للمتحف المصري الكبير. بصوا عشان احنا عندنا شفافيه بنتكلم في كل حاجه. حول تعرض محتويات المتحف المصري الكبير الجاري انشاؤه للغرق من جراء مياه الامطار. انتوا عارفين في الامطار بتبقى خير، بس يعني الفيديو انتشر ان المتحف غرق والدنيا حصل لها حاجات كتير. النهارده وزاره السياحه والاثار اصدرت فجر اليوم بيان بالاشاره الى الفيديو المتداول على بعض مواقع التواصل الاجتماعي حول سقوط بعض الامطار على تمثال الملك رمسيس الثاني داخل البهو العظيم بالمتحف المصري الكبير، وتؤكد عدم صحة ما تردد حول وجود خطورة من سقوط هذه الأمطار. ويؤكد البيان على أن المتحف المصري الكبير تم إنشاؤه وله مجاري لصرف الأمطار طبقا لأحدث الوسائل التكنولوجية، وليس هناك أي خطورة على مقتنيات المتحف المصري الأخير، وأن البهو العظيم هو بالفعل بهو مكشوف. يعني الناس بيتكلموا ان هو مكشوف معمول كده هندسيا ومعمول له لصرف مياه الامطار. واشار المصدر عينه الى ان سقوط الامطار يعود للتصميم المعماري والهندسي لا اكيد، وليس هناك اي خلل في تنفيذ هذا التصميم او انشاء المتحف. والمتحف تم انشاؤه علشان يبقى فيه زيارات صيفيه وشتويه وتنظيم جولات سياحيه لاجزاء من المتحف المصري الكبير. وهيعد المتحف المصري الكبير الاكبر في العالم الذي يحتضن أكثر من حوالي 100,000 قطعة أثرية بالإضافة لسينما ثلاثية الأبعاد ومتحف مخصص ل احنا معانا في صورة يعني في صورة قدامنا، يا ريت افتحها لنا. شكرا يا أستاذ جيهان مخرجتنا، تفتحها لنا. أدي البهو، أدي البهو، ودي جولة موجودة النهارده حصلت والناس موجودة بتشوف المتحف. فلم يتم تأثير المتحف ولا غير ولا الدنيا باظت ولا المتحف انهار. المتحف معمول له مصارف تكنولوجية. كل حاجة بتتبني في مصر الجديدة النهاردة أو في الدولة الحديثة بيتعمل لها مصارف للأمطار ومجاري معينة، معمول فعلا عشان يبقى مفتوح للشمس على تمثال رمسيس الثاني طبقا للتاريخ. رمسيس الثاني كان تمثال مواجه دايما للشمس في مواقف مفتوحة، عشان كده اتعمل في البهو العظيم مكانه. يعني هو حط وضع تمثال رمسيس، ما عملوش كده وخلاص. هو المفروض تمثال رمسيس تاني يوضع في مكان مفتوح على الشمس، وهم عشان كده تم وضعه في البهو العظيم.
وادي الجوله اللي حصلت النهارده. فاحنا بس بنرد وبنقول لكم ده بيان وزاره السياحه للاثار، وده الطبيعي اللي حصل النهارده. ادي الجوله، فده رد على ما تم تداوله في على منصات التواصل الاجتماعي. فرجاء بلاش جو الشير وجو اللايك وجو الحاجات لمجرد اثاره بلبله، والدوله بتحاول تبني نفسها. يعني امور كثيره جدا جدا، واحنا اهو بينا لكم البيان وجبنا لكم الصوره النهارده في المتحف المصري الكبير. تعقيبك ايه سريعا قبل ما اروح لبعض البرقيات كده يعني ايا كان انا بحيي وزاره السياحه انها على طول البيان طلع الفجر. نعم يا فندم. البيان طلع الفجر. يعني ردت على طول واول باول، واوضحت الحقيقه، واوضحت ما تم بالفعل، وان يعني كان رد موضوعي وعلمي ومدعم بفيديو. فده شيء جيد جدا. احنا عايزين كده، يعني اي اشاعه، اي كلام، اي اتهام، اي شيء يتقال يترد عليه بسرعه بشفافيه وبوضوح، تنتهي الامور كلها ونقطع الطريق. وبالتاكيد يعني ده النهارده الناس هي راحوا جوله اهي. يعني رد فعل وزاره السياحه كان ايجابي جدا، ويا ريت كل الوزارات على طول ترد كده اول باول وبالسرعه اللائقه والمطلوبه، زي ما وزاره السياحه طلعت بيان الفجر بعلامه مهمه جدا. ويا ريت كل الناس اللي عايزه تطلع اشاعات والكلام ده كله تخليها في نفسها بقى. يعني في رمضان شفنا مسلسلين ولا اروع ولا اجمل، وانا زي ما قلت لكم في اول رمضان كتيبه 101 هيبقى ترند، فعلا ترند. كتيبه 101 ترند، لانهم عملوا كل شخصيات الشهداء، سواء شهيد خالد دبور، سواء شهيد نور صلاح العزب. النجوم جمال، يعني ادائهم ولا اروع، وكل واحد فيهم كان بيجي في مشهد ولا اروع. هتكلم عليه في الحلقات الجايه فعلا. وفي مسلسل للسقا وفراج استكمالا لبطولات القوات المسلحه باذن الله. يعني لا، معمول شغل محترم. في ناس مش عايزه البلد دي تطلع لقدام خطوه. انت شفت حضرتك يعني الناس تشتغل، والعمل هو اللي بيفرض نفسه، والواقع هو دايما اللي بينتصر وبيخرس اي حد. طيب اسمح لي كده اقول لحضرتك بعض البرقيات قبل ما ناخد كلمتك وتهنئتك للناس. النهارده بعث السيد محمود توفيق وزير الداخليه برقيه تهنئه لحضره طبعا قداسه البابا تودروس الثاني بابا الاسكندريه بطريقه الكرازه المرقسيه بمناسبه الاحتفال بعيد القيامه، وجاء بها بمناسبه عيد القيامه المجيد. واود ان اؤكد لكم وطائفه الاقباط الارثوذكس عن مكنون اعتزازي وعظيم امنياتي، راجيا للنسيج الوطني المصري المزيد من الترابط، ليكون دوما سدا منيعا تندحر أمامه المكائد والشدائد لتمضي مسيرة الوطن لبلوغ مرتجيات التنمية والازدهار. أيضا معالي الوزير طبعا محمود توفيق وزير الداخلية أرسل برقية تهنئة للأنبا إبراهيم إسحاق سدراك بطريرك طائفة الأقباط الكاثوليك، وقال بمناسبة عيد القيامة المجيد يطيب لي أن أعرب عن خالص التهاني وصادق الأمنيات في هذه المناسبة التي تترسخ فيها قيم العطاء والوفاء، ويؤكد حقائق التاريخ أن مصر الكنانة قد طاب ثراها بخطى الأنبياء جميعا، وكل عام وأنتم بخير. ايضا كان في تهنئه من وزير الداخليه للدكتور القس اندري زكي رئيس الطائفه الانجيليه في مصر، وايضا بعث وزير الداخليه بقيه تهنئه للقيادات والضباط والعاملين المدنيين. توجه كلمه لاشقائنا الاقباط. بنقول لاشقائنا في الوطن والمواطنه، واشقائنا في الوطنيه والعروبه، اخواتنا مسيحي مصر، كل عام وانتم بخير، وكلنا بخير، ومصر بخير. والحمد لله أعياد رمضان مع عيد الفطر المبارك مع أعياد إخواننا المسيحيين عيد القيامة المجيد كلها مع بعض ربانية جميلة جدا، أن مصر بخير وستظل بخير وستظل موحدة وستظل كيانا واحدا، وإن مصر نسيج واحد، وإن نحن جميعا مواطنون نحتفل بكل أعيادنا الدينية والوطنية والدينية المسيحية والدينية المسلمة. اتربينا على كده وعشنا على كده وحنموت على كده. كل سنة واحنا دايما طيبين. أستاذ حسن، 13 مارس انطلق التحالف الوطني عام 2022. عدى حوالي سنة من التحالف الوطني للجمعيات الأهلية، منظمات العمل الأهلي. التحالف كان محترم جدا، عمل مبادرات كثيرة جدا خلال أكثر من عام. شايف الموضوع ده ازاي، والتعاون الكامل في ظل أزمة اقتصادية كبيرة جدا؟ شفنا أولا نشاط ملموس الحقيقة في شهر رمضان، وشغل يعني الإعلام خدم عليه بشكل أو بآخر أظهره. وأنا شايف أن الجمعيات الأهلية النهاردة هي تكاد تكون
يعني سبب لاستمرارية الحياة في مصر، لأن الأعباء شديدة جدا والأزمة طاحنة، والدولة وحدها لا تستطيع أن تقوم بكل شيء، ويد واحدة لا تصفق، فلا بديل عن العمل الأهلي والعمل الشعبي، لا بديل عن الجمعيات، لا بديل عن دور المجتمع المدني. هو المجتمع المدني مش أحزاب ونقابات بس، المجتمع المدني جمعيات وروابط وتحالفات واتحادات. شايف كان ليه دور مهم جدا. شايف ان التحالف ده ضرورة كان حياة. اهم حاجه حصلت في ظل الظرف الاقتصادي ضرورة الصعب؟ حياة لمستقبل مصر ولتنمية مصر ولحل الكثير من المشكلات اللي بتعاني منها مصر، وأغلبها مشكلات اقتصادية. لا بديل، لا بديل عن أن أنا ضرورة أحشد وأشحن وأوصل للطاقات المعطلة في الشعب المصري. لدينا طاقات هائلة وطاقات معطلة يجب أن تدخل في عمليات التنمية والتقدم والارتقاء وحل المشكلات من بطالة وغيرها، ومشكلات اقتصادية ومشكلات اجتماعية. الحقيقة لا غنى عن، في ظل بالذات الأزمة الاقتصادية وفي ظل مناخ الحروب اللي في العالم وفي ظل أجواء حرب عالمية من الواضح أنها لن تنتهي وقد تكون في مراحلها الأولى. صحيح. طالما جبت السيره دي، روسيا من امبارح مقومه الدنيا على موضوع استلام اوكرانيا للصواريخ. حضرتك عارف ان تم تسليم اوكرانيا شحنه صواريخ. أيوة. روسيا قالت لك مش هتعدي كده. طبعا. ايه المتوقع الفتره القادمه؟ متوقع مزيد من التصعيد، والحقيقه واضح ان في جهد كبير قوي من امريكا تحديدا بيبذل لاستفزاز روسيا ودفعها لمزيد من التصعيد وتعميق وتوسيع نطاق الحرب وتحويلها الى حرب عالميه حقيقيه. هتبقى كارثه. وضم فنلندا للناتو قبل كده. طبعا لما اتكلمنا مع بعض بالضبط. والعمل على ضم السويد، كل ده استفزاز لروسيا والصواريخ. يعني هو واضح ان امريكا واخده قرار الحرب دي تستمر حتى آخر جندي أوكراني وربما آخر مواطن أوكراني. يعني الولايات، حضرتك شايف أو بتحلل إن الولايات المتحدة الأمريكية بتستخدم أوكرانيا من أجل تنفيذ طبعا مخطط لاستفزاز روسيا، ومش فارق معاها الشعب الأوكراني أو الجيش الأوكراني ولا فارق معاها أوروبا كلها، وبتضحي بأوروبا كلها، ما عندهاش أي مشكلة. المهم هي مصالحها الكونية في العالم. مصالحها الكونية هتتأثر لو قامت حرب عالمية؟ لا، ما هي في صراع ضاري بينها وبين الصين وروسيا، صراع حرب علنية على المكشوف بين أمريكا وبين روسيا والصين الآن، وبالتالي هي ممكن تضحي بأي شيء وما عندهاش مانع إنها هي بتعتقد كده، وده كان ده خطأ في الحسابات، إنها ممكن تعيد مرة تانية ما حدث استراتيجية الحرب العالمية الثانية، إنها تدفع في أوروبا في مواجهة روسيا والصين. وبعدين هي في الآخر خالص تاخد وش التورته. مش صحيح. الوضع اتغير والدنيا اتغيرت، وما حدث في الحرب العالمية الثانية من قرابة 100 سنة أو 80 سنة مش هيحصل يعني دلوقتي. أنت ترى أنه لن يحدث أو كل واحد فيهم يفكر بدل مرة 100 قبل ما تقوم حرب عالمية تانية؟ هي الحرب العالمية شغالة. أصل الحرب العالمية ما هي شغالة اقتصاديا، لا وعسكريا، لا وعسكريا ودبلوماسيا وإعلاميا ومخابراتيا. بس يعني برضه استفزاز الصين عن طريق تايوان، شايف الموضوع طبعا ما يحدث طبعا في تايوان طبعا وذهاب وتعظيم القدرة العسكرية لليابان، وعن طريق كوريا الجنوبية ومزيد من التوتر والاستفزاز لكوريا الشمالية. أمريكا بتلعب بكل الأوراق بحيث تؤدي إلى حالة معينة من الصدام، وإحنا داخلين في حارة سد. أمريكا بتقول لن نسمح بانتصار روسيا، أنها تعلم جيدا أن ده نهاية الهيمنة الغربية كلها بقى والناتو، مش أمريكا بس. وروسيا بتقول لن نسمح بتوقف الحرب إلا بعد انتهاء هيمنة الغرب على كوكب الأرض. وبالتالي احنا قدام لحظة تاريخية، وكل دولة في العالم لازم تعيد حساباتها من جديد وفق هذه اللحظة التاريخية الفاصلة في هذه المواجهة العالمية. طيب تسمح لي، في مناسبة المواجهة العالمية، في قرار أصدره فخامة الرئيس عبد الفتاح السيسي ألا وهو تشكيل المجلس الأعلى للاستثمار والنظام عمله. واحنا بنتكلم عن الاقتصاد وبنتكلم عن امور كثيره. المجلس هيكون برئاسه رئيس الجمهوريه شخصيا. تمام. دي رساله واضحه، خطوه مهمه جدا. وعضويه رئيس مجلس الوزراء، وزير الدفاع، محافظ البنك المركزي، وزراء العدل، الداخليه، الاتصالات، التكنولوجيا المعلومات، كل الوزارات هيكونوا موجودين. رئيس مخابرات، رئيس الهيئه العامه للرقابه الاداريه، رئيس مجلس اداره البورصه، رئيس مجلس اداره الهيئه العامه للمنطقه. يعني واضح ان المجلس الاعلى للاستثمار هيشمل كل القيادات التنفيذيه العليا في الدوله المصريه. اي اجراء او قرار يصدر لصالح الاقتصاد المصري نحن معه. أي إجراء يتم أو قرار أو هيئة أو تشكيل مؤسسة أو أي شيء من هذا القبيل لدعم الاقتصاد المصري وخروجه من أزماته إحنا معاه. الاستثمار بكافة صوره وأشكاله.
الاستثمار الاقتصادي والاستثمار البشري والاستثمار الداخلي والاستثمار الخارجي بكافة أنواعه ضرورة حياة لمصر. تعظيم التنمية بكافة الأساليب والوسائل ضرورة حياة لمصر. فلا بد مرة أخرى وتانية وتالتة من تعظيم وتعميق الاعتماد على الذات وعلى النفس بقدر المستطاع، وتنمية الموارد الاقتصادية بقدر المستطاع لمصر في هذه الأزمة العالمية. كلما اعتمدت على نفسي أكتر كلما ازددت قوة. يعني لا محالة عن وجود مثل هذا المجلس، لازم المجلس ده كان يكون موجود، وده ممكن يذلل امور كثيره جدا في موضوع الاستثمار او يتابع امور كثيره. هو الملفت فيه او يعني المفيد ان برئاسه رئيس الجمهوريه شخصيا، فده ممكن يديله دفعه هائله وقوه بحيث يبقى له يعني نتائج سريعه، وده المطلوب. بيشجع الاستثمار ومفيش حاجه عشان برضه احنا عندنا مشاكل الروتين وصغار الموظفين والتعقيدات الاداريه واشياء كثيره احنا عارفينها للاسف. يعني كان لازم طبعا ما ينفعش اي خطوه تتم اهلا بيها. ودايما منورنا، واهلا بحضرتك دايما في مباشر مصر، ونورتنا. الله يخليك يا فندم. الكاتب الصحفي الكبير استاذنا حسن بديع كان ضيفنا في الفقره الاولى. كل سنه وحضرتك طيب. طيب. خلصت الفقره الاولى، خلينا نروح لفاصل. بعد الفاصل فقره الصالون ودور المدن الذكيه في دعم الاقتصاد المصري. خليكم معنا.